اشياء. شي شي يا ساعدوه يختلف. ما قمت اتوتر. في هالمكان أشوفهم حولي بكل مكان، مثل صمام أمان يخدمون الإنسان بابتسامة وبرضا وصدق، وكأنهم ملائكة السلام. اليوم تجربة وايد مؤثرة وايد مهمة بالنسبة لي، كنت أحلم فيها من زمان وجات الفرصة إني أسويها. أنا اليوم في مستشفى الموسى تحديدا منطقة الحسا، جاي أجرب أكون ممرض. هاي الشغلة العظيمة، أراويكم كل خلف الكواليس هذه الشغلة. حياك الله أخوي الأستاذ عمر. أهلا، كيف حالك؟ مين معي؟ مستعد الحين؟ أنا المسؤول هني وراح أكون معاك طول الوقت. أنت مستعد؟ إيه أنا جاي حق التجربة. تفضل معنا. الحين عندنا أول محطة. أوكي. يجي المريض ويفتح ملف. هذه في حالة إذا حالة طارئة. ستيبل، حالة كويسة، مو حرجة جدا يعني. أوكي. عادي. يتوجه حق الفرز الأولي. الفرز الأولي إذا كان يحتاج حق عزل أو حالتها معدية. مخالطة حالات كورونا مؤكدة في أوكي. مخالطة الجمال أو استهلاك من أي مشتقات صحيح. الجمال. شنو مخالطة الجمال؟ هاي الجمال نفسها، البعارين. جمال خالط الجميلين يصيرك مرض. هنا غرفة الفرز الثانية. هذه دائما اشوفها. أيوة. لما تروح مستشفى حتى لو ما فيك ولا شيء يسوون لك ضغط وسكر هذه لازم، هذه يطلع مقدار تشبع الجسم في الأكسجين. أوكي؟ انا زين. حبيبي. السلام يا سلام. غرف على اي اساس؟ انه واحد مثلا عاجل، واحد حالة طارئة جدا اللي يحتاج CPR مثلا أو شيء، أو متوسطة. اذا خلينا نقول مثلا مسخن جدا، ندخله هاي الغرفة، نجيب على هذا السرير ونكلم الدكتور اللي يحتاجه. شنو بيسوي حق لي؟ الحالات يجي يسألك عن الهستوري حقك، شنو تملك من أمراض، متى جاك الألم، شنو تتطلب حالتك، راح يعطيك إياه. والله بصراحه شوف خاطري اجرب الابره وخاطري اجرب هذه الاي في ست اي في. بس ان المشكله ما عندك مؤهل علمي او كذي، فممنوع عندنا. ترى عادي يعني ممنوع والله خي. اذا اسوي حق روحي لا يروحك ما يصلح. ما يصلح. اذا تعرف احد ولا احد اقاربك ما يخالف، ونخليه يوقع على اخلاء مسؤوليه من المستشفى. عادي يعني. اي شو؟ انا اخوي في الطوارئ احتاجك. ايش فيك؟ بس تعال لي. لا كوني وياك الحين يلا. المفروض يقوميني بس ما اعرف حق شنو. نجهز الاغراض كامله عشان نكون مستعدين. هاي الصفرة حق الاطفال، وفي اصغر منها حق الولد، وحق الكبار الادلت. هلا تعال. تفضل. لا تعال ما في شيء. انا قاعد اجرب اني اكون ممرض، ما اقدر اجرب صراحه لان انا مو دارس شيء، مو متخصص، احتاج اجرب على شخص تحملك قوي. بس راح توقع على ورقه اخلاء طرف للمستشفى انه ما عندنا مشكله. ريال انت ريال ما راح كبير. يألم ان شاء الله. إيه نحن نحط له مالة الاطفال. انا ترى يدي خفيفه عنه. ايوه. شوف ترى هي تشوف كم سنتي. في شيء عندنا حق الحوادث اللي ينقلون فيها الدم. إيه. حق الحالات المستعجله اللي يحتاج سوائل كثيره لانه فقد في الحادث من دم من امور. بسم الله. ما تكبر اوكي، مو لازم اللي اكبر منها بعد. بس هذه افضل. فاز تدلع. اي ابره بيموت علينا. دكتور يعطيني ابره اوكي، انت واحد ما قد تجرب، ما درست طب. الحين اول شيء نربط له ربطه عاديه. ربطه عاديه. شوف ما شاء الله. ما شاء الله واضحه. رقمها مره واحده فوق، مره واحده تحت. ايوه دام جاهز وواضح. هذا الابره دخلها مايده. ايوه. اتحمس. لا تخاف ترى خويك كويس. احنا في الطوارئ كله مرضى حولنا، تسمع اصوات، ناس يتألمون، ناس يصرخون. فهاشم بليز استهبل شريط شهر على ابره. دخله. ايوه بس عدل يدك كذا. تشوف الدم طلع ولا؟ ايوه طلع كويس الى الان كويس. اوكي الحين ترفع، شوف الدم طلع، تسحب هذا بشويش وتدخل البلاستيك. اول تجربه كويسه انك تفتح هذه اول مره. شوف لا تحاول بسيطه. خلاص خبره. مو خبره لا تبطل العرض. شنو بطل العرض؟ اول مره اسمع فيه. يصير بطل العرض ينقب من فوق وتحت ويبدا يطلع دم، بس مو خطير يعني عادي. مو خطير. ايش في كذا؟ مو خطير. خلينا نقول في شق جرح ممكن نسويه ولا بعد؟ اذا هو راضي يلا مشينا. عندكم مشرطه عندنا مشرط وعندنا اللي خيطه. سهله. الحين بنروح حق العظام، الطوارئ العظام. الممرض
هو خلف كواليس كل الاشياء اللي قاعد تشوفونها، هو يوصل الناس، يجهز المعدات، يضبط الدنيا كلها. السلام عليكم. عليكم السلام. ولا مره انكسر. الحمد لله. بس اليوم جايبين شخص بغينا نسوي عليه تجربه، يعني بغينا نكسر يده ان شاء الله عشان نركب الجبس. طيب نحط القطن عليه، بعد القطن بنحط الاسلاف، بعد الاسلاف في الكريب بانديج الجبيره، بعديه عندنا الفايبر جلاس. والله وايد اشياء، على بالي بس يركبون شيء واحد خلاص كنسل. شنو باقي محمد؟ من اهم الاقسام اللي ما شفته ولا مريت عليه، باقي قسم العمليات. وين؟ فوق في الدور الثاني. يدخلون اتوقع؟ الدور الثاني ياخذوه ان شاء الله. يلا يلا. مو لابس. مو مصدقني ما اقدر ادخل غرفة عمليات. كمام، غطاء للراس، ملابس خاصة للعمليات مع الشوز اللي راح نغيره. انتوا شديدين دائما في العمليات؟ جدا. ان شاء الله. ما تقدر تدخل، دقيقة، رقم سري. لا وهنا ممنوع الدخول منعا باتا، إلى هنا يقدرون المرافقين يدخلون. هذه شنو يصير فيها؟ هنا غرفة انتظار المرضى، ما نقدر نلمس أي مريض قبل ما نعمل تعقيم لأيدينا. هاي كحول. هذه كحول. استغفر الله. لا بس هذه كحول تعقيمية، تشيك ان بوينت، مثل نقطة التفتيش، هذه جمرك. الممرضين هم جوارك العمليات. جمرك. غرف العمليات من هنا، باب الكبير يفتح فقط من أجل دخول المريض، ما في عندنا أبواب تنفتح يدويا، كلها بتنفتح عن طريق سنسور. دخلت عملية، اليد مفتوحة والدم وكل هذه الأشياء. للأسف ما قدرت أصور ولا شيء لخصوصية المريض. ليلى وعدتني أنها بتراويني كل التفاصيل قبل ما يدخل المريض. أنا كممرض شنو أسوي؟ عندنا في كل غرفة عمليات 3 ممرضين، وظيفة الأول هو يكون سكراب نيرس، الممرض المعقم واللي أنت حتكونه، اللي هو قاعد عند الدكتور. عند الدكتور بالضبط وعلى الجرح على طول. سيركوليتنج نيرس اللي يجي بعده هو الممرض المسؤول عن أمان المريض، على أن العد صحيح. الثالث يعتبر رانر، الممرض الراكض بالغرفة اللي بيزود الغرفة بالسبلاي. جيب على طول. نبدأ. لازم نروح على المغسلة عشان تبتدي تغسل. التغسيل الجراحي حلو؟ أي واحد بيدخل غرفة العمليات لازم يطبق هاي الشيء. بلل الايدين بالمويه اول، تنظف تحت الاظافر بهذه القطعه، بعدين بتاخذ البرش. هيا قاعد انظف صحون مو يدي. من 3 دقائق الى 6 دقائق، انسياب الماء بيمشي من الاصابع الى الاكواع. يو ار ريدي تو بي سكراب نيرس، فولو مي. خلصنا العملية، حيجي على قسم الافاقه، يطلع وين يروح؟ على قسم التنييم. الغرف الناس اللي نايمين فيها هم اللي يسوون الكنترول صح؟ المونيتور اللي هو ممكن يوصل لهم نداء اي مريض من الغرف، متى موعد الجرعات حق الادويه، متى المفروض انا اشيك على المريض، متى المفروض اغير وضعيه المريض. الاكل بعد، الاكل، نوعيه الاكل، كل انواع الاحتياجات للمريض هناك في الغرفه تلبى من هنا. خلصها من هنا. هذه الغرفة اللي تنتهي جميع الأقسام فيها. المريض يقعد يطق الحبة، يزف الممرض انه تأخر 5 ثواني زيادة. شغلة تمريض أعظم مليون مرة من اللي تتوقعه. هم بيأكلونك، بيشربونك، بيلبسونك، إذا أنت تحتاج تروح الحمام هم بيودونك. تنسى أهم شيء الدعم النفسي، بنكون يمك 24 ساعة، أي وقت تحتاجنا، بتشتكي، بتقول أي شيء. والله تعب. لا تعب صراحة. بس لاحظت شغلة، وايد من الحالات ممكن كانت تكون أخف بشوية إسعافات أولية. صحيح، عشان كذي مستشفى الموسى طلع ببادرة جديدة، في كل مدرسة مسعف. من يقدر يكون مسعف؟ الجميع يكون مسعف، حتى أنت، الشباب، الجماعة كلهم تصير مسعفين. زين خلاص الكل يكون مسعف. الكل يكون مسعف. صح؟ ولأن الكل يقدر يكون مسعف، قررنا نجرب فكرة المسعف في مكان عام، وتحديدا مدرسة. واحد قال عمر يجرب، شلون عرف؟ قبل لا تجي عرفوك. شلون يعرفون؟ شنو بنسوي؟ احنا بنجيب طالبين ممثلين، بخليهم يسوون مشهد تمثيلي مع الطلبة. مدرس بيطلع بيقفل الباب، فجأة هم ينتظرون واحد من الطلاب بنشوف شنو يصير معاهم، شنو ردة فعلهم، هل عندهم البيسك معلومات الأساسية للإسعافات الأولية. حاليا بنروح الصف، بنحاول نخش الكاميرات. الكاميرا الأولى هني خشيناها، طلع المدرس، طلع الطلاب كلهم. الكاميرا الثانية هناك. ادخلوا. كيف حالكم؟ قاعد يشرح لهم عن الروبوت. ها؟ دقيقة بجيب اللابتوب بشغلكم.
اياك وقاعد كذا. تسوي شي شي هنروح لهم ولا؟ شي يا عيال ساعدوه. قمت وما أدري وشو أسوي، قمت أتوتر. يا عيال ساعدوه يختنق. حاولت اساعد، حاولت اسوي هو كان يدق على ظهره بس هو سوى نفسه انه ميت. أنا كنت أدور في حد يفتح لنا الباب. ما في حد مغفلين. قاعد يطق على الباب ها؟ قمت أضرب الباب بقوة. يا ولد ساعدوه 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 يا عيال. فجأة ولا كذا حد يفتح الباب. عبد المحسن وصالح احنا يبينهم وقاعد يسوون لكم مشهد تمثيلي، قاعد يسوون لكم تجربة. تخيلوا انه هذا الموقف لا سمح الله كان حقيقة. من كان يبغى انه ينقذ الشخص هذا؟ من كان انه يبغى ينقذ صديقه هذا ما يخليه يموت؟ مثل ما شفنا صاحبنا كان وش يكح، صح؟ اول ما نشوفه يكح بنحاول نشجعه اكثر انه يكح، كح زيادة، حاول انك تطلع لفمك. بس لنفترض انه ما صار يكح، وجهه صار احمر، هذا معناته انه قاعد يختنق. وش نسوي؟ بحط يدي اليسرى وين؟ تحت عند سرة بطنه، حلو؟ عند بطنه، ويدي الثانية القوية احطها تحت يدي الضعيفة، اسوي زي البوكس كذا. بعدها احاول ان افتح رجوله واحط رجولي عشان اسنده ما يطيح بالضبط. بعدها اضغط على بطنه كذا بقوة، اول مرة، ثاني مرة، ثالث مرة، لين تشوفون انتم القطعة هذه طلعت. كح أكثر. ممتاز. اجي من وراه، احط رجلي بين رجوله، حلو ممتاز. ويد الضعيفة وين؟ عند سرة بطنه بالضبط، اضغط بقوة ما عندي لين تطلع. لنفترض انتم كنتوا في البيت، اخوكم او اختكم الصغيرة اختنقت او بلعت لها شيء، وش اسوي لها؟ اقلبها على بطنها وافتح اصابعي كذا واحطها عند رقبتها، واجي اضرب 5 ضربات على ظهرها. 1 2 3 4 5. بعدها اقلبها واضغط على صدرها كذا. ها تسمعون؟ يا مرض وش يطلع؟ وش هذا الصوت؟ صوت هواء صح؟ ما طلعت اكررها مرة ثانية لين تطلع. سواء الشخص كان عنده مرض سكري او ما عنده الشيء هذا، ساعات الواحد يطلع من بيته ما افطر، فجأة وهو قاعد يمشي معاكم داخل عمره وش فيك؟ اجلسه، احاول اجلسه، اجيب له وشو؟ اي شوكليت او اي عصير مثلا، بفتح العصير، حاول انك تشرب شوي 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 تلقاه يصحصح معاك. ساعات ما ندري انه هو عنده سكر، فجأة كذا طاح ومسكناه احنا قبل ما يطير. بحاول ارفع رجوله، انا ما ادري هو ناقص السكر عنده ولا انخفض عنده الضغط. في الحركة هذه انا برجع الدم عشان يمشي بجسمه من فوق، شوي شوي تلقونه بيصحصح معاك. حبيب داخل طاح، صادته ضربة شمس. حطه وين؟ في الظل، مكان فيه ظلال، هذا اول خطوة. زين يبا في الظل. هو الحين دايخ شوي تمام وجسمه حار تحصلونه، نحاول نحط مويه باردة على جسمه، نحاول اني ابرد المنطقة هذه. الحين احنا حطينا ماي وكل شيء، يمكن قلبه ما قاعد يطق. كيف بتأكد ان عمر حي؟ وين يتكلم؟ راوني. اسمع في دقات ولا في ازعاج حولك، شلون راح تسمع؟ اول شيء نسويه اجي وش انادي؟ محمد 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 مو قاعد يرد علي، وش اسوي؟ ابغى احد يساعدني. ثالث خطوه وش اسوي؟ اشيك اذا عنده نبض ولا ما عنده. نحرك يدنا شوي على الجنب ونضغط جوا. في احد قاعد يحس بنبضه؟ اذا في شيء يتحرك داخل معناته انه هذا نبض وحي. حصلنا نبض كويس، ما حصلنا نبض وش نسوي؟ CPR، انعاش القلب الرئوي. احط يدي هنا ويدي الثانيه ادخل اصابعي بينهم، اضغط بقوه على صدره تمام عشان قلبي يضخ الدم الراسه، عشان الخلايا اللي في الراس ما تموت. ما اوقف الا لما يجي شخص ثاني. شنو اول خطوه؟ دائما تطلبون المساعده، تطلب هالمساعده من شخص كبير، من الاسعاف، من اي احد في الشارع. ثاني خطوه تقوم بالاسعافات الاوليه. في ايه في القران تقول لك ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا. اذا انت انقذت شخص واحد كانك انقذت الناس كلهم. الحين وجودكم صار في بعض الحالات هذه مهم. تعلمتوا الشيء هذا مثل ما قال لكم عمر، حطوه في راسكم. ولان الكل يقدر يساعد، الكل يقدر يكون مسعف. تعاوننا مع مستشفى الموسى واطلقنا حمله لتدريب 100 شخص على الاسعافات الاوليه، يعلمونك كل الاساسيات، بعدها تطلع وعندك شهاده معترف فيها. ابي كل واحد فيكم الحين، صغير كبير بنت ريال، يدخل على اللينك ويسجل في الدوره لانها بتكون وايد مفيده لك. ونشوفكم هناك. سلام. عمر